مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض طبق الباميه باللحمه، الباميه ام صلصه الجميله دي. وهنعمل طريقه شوربه اللحمه، طريقه جميله تعتمديها على طول. الرز عملته معاكم كتير قبل كده اهو. يلا مع بعض نشوف هنعملها ازاي. اول حاجه في حله على النار تكون سخنه، وانزل باللحمه بتاعتي. اهم حاجه تبقى سخنه الحله على اساس اللحمه ما تعملش الميه بتاعتها، ما تنزلش الميه بتاعتها. نزلت بالكميه بتاعتي، واول ما تبتدي تدي لون ابتدي اقلبها على الجنب التاني. وهي اول ما ابتدت تاخد اللون ده وقلبتها على الجنب التاني ابتدي اضيف لها ميه سخنه، ميه سخنه بتغلي. وهو بعد ما ضفت الميه عليها انزل بالبصلايه وورق لورا وطماطميه مقطعاها. واخر حاجه قبل ما تستوي بشويه ابقى اضيف الملح طبعا، وهشيل الريمه بس ثواني كده اهو. اول ما بتبتدي تتجمع هشيلها. المكونات بتاعتي باميه اهي زي ما انت شايفه، مقمعاها وطبعا غسلها كويس ومقمعاها بالطريقه ديت، وطماطم طبعا التسبيكه بتاعتي لان انا هعملها بالصلصه، والبصل اهو مقطعاه، مش عاملاه في الكبه ولا اي حاجه. انا بحبه لما بعمل خضار بقطعه بايدي كده اهو. اول حاجه هبتدي بيها اقطع الطماطم واضربها في الخلاط خطوه بخطوه. يلا مع بعضينا هنعمل ايه. اول حاجه زي ما انت شايفه نزلت بالبصل وعصرت الطماطم وصفيتها، يدبل البصل شويه وانزل بالسمنه بتاعتي او الزبده او اي دهون تحبيها. وخطوه بخطوه ابتدي بقى ايه اقلب فيها كده اهو لغايه ما اوصل للمرحله اللي انا عايزاها. تظبيطه عاديه سهله خالص، بس اهم حاجه ما تحرقهاش، تبقى واقفه كده عليها عشان اللون اللي انت عايزاه. تروحي طشه على طول بالطماطم يجي فيها اهو، مش هسيبها. طبعا انا هفصل الفيديو وارجع تاني عشان ما اطولش عليكم الفيديو. اللحمه بتاعتي اهي قربت تستوى والشوربه زي الفل اهي زي ما انت شايفاها. اسويها طبعا 3/4 سوا عشان تكمل سواها مع الباميه. كده بقى تكون المرحله بتاعتي خلصت كده اهو. انا مش عايزاها اكتر من كده اهو. وابتدي انزل بشفشق الطماطم بتاعي طبعا الكميه اللي انت عايزاها. انا بحب الطماطم كتيره. احط لها معلقه سكر واسيبها بقى تتسبك عندي. بصي بقى الشوربه بقى وجمالها ومحطلهاش طبعا سمنه ولا اي حاجه، هي الدسم بتاعها. طريقه جميله قوي بتاعت الشوربه ديت، بتاخدي منها شوربه روعه زي ما انت شايفاها مركزه ازاي. يعني يا ريت تعتمديها كده. اطفي عليها بقى واكملها واكمل سواها في الباميه. والتقليه بتاعتي اول ما تعمل البقبقه دي اللي انت شايفاها كده تكون سبكت خلاص. هنزل بكوبايتين كده اهوت ميه شوربه تغلي غلوه، وانزل بالباميه بتاعتي. ابتدي انزل بالباميه اهي طبعا الكميه اللي انت عايزاها. بصي اللون بتاعها، بصي التسبيكه بتاعتها. بصي انا بحبها كده اهو، بحب التسبيكه بتاعتها بتبقى تقيله، مبحبهاش تبقى خفيفه. بصي اضيف عليها اللحمه وكده بقى تكون
والبهارات طبعا دي بقى بتحتاجش الا ملح وفلفل اسود بس، مش اكتر من كده. هو واضيف اللحمه واقلبها كده كلهم مع بعضها واغطيها واسيبها بقى تستوي كلها مع بعضها. اللحمه تكمل سواها والباميه تستوي ونرجع مع بعض نشوفها كده ايه. وهي بقى بعد ما خلصت جميله جدا وسهله، خدتش مني وقت خالص، طريقتها جميله. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد. باي باي.